السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي مرحبا بكم معنا من صفحتكم صفحة أثاث ثقة، محلكم محل أثاث ثقة وقناتكم قناة أثاث ثقة. خوتنا دائما نعاودوا لكم ونذكركم le pack تاع le salon coquillage راهو toujours disponible هنا بمحل اثاث ثقة. اللي ما على بالوش نعاودوا نذكروا خوتنا، عندكم le salon coquillage الذي يحتوي على 7 places خوتنا كيما راكم تشوفوا. خويا ياسين المطلة تاعو في ال D30 حاجة بزاف شابه خوتنا، يعني القاعدة فيه confortable. شوفوا القاعدة في le salon تاعكم coquillage، خدمة شابه بزاف خوتنا. même القماش تاعو tissu ولا القماش خوتنا راهو بال antitache. وشوفوا الفصاله، شوفوا الخياطة خوتنا، كلش متناسق، كلش ما شاء الله خوتنا، خدمة شابه، خدمة تحفة، خدمة الله يبارك. عندكم ال carcasse تاع le salon خوتنا راهي كامل بال bois rouge، carcasse ولا الهيكل الداخلي تاع le salon راهو كامل en bois rouge، يعني الداخل خوتنا الداخل راهو مخدوم بال bois rouge. شوفوا ال banquette trois places، خدمة بزاف شابه خوتنا. عندكم les pieds تحت راهم en bois hêtre خوتنا. شوفوا la finition، شوفوا la finition خوتنا بزاف شابه، خدمة الله يبارك، خدمة ما شاء الله. هذا le salon original في ال coquillage، فيه 7 places خوتنا، وعليكم ال banquette تاع 2 places عفوا، خدمة نقية خوتنا، خدمة الله يبارك. نشكر الاخ مرزاق اللي راه يخدم لنا في هذا التحف الفنية. كما قلت لكم المطلة في ال D30، القماش بال antitache، carcasse في ال bois rouge، و les pieds من تحت راهم en bois. خوتنا le kit ما راهوش غير صالون واحد، نزيدو لكم l'argenterie de coin راهي كامل en bois خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، وبالمفتاح كيما يحبوا النساء تاعنا خوتنا، يحبوا une porte بالمفتاح. وفرنا لكم في هاد l'argenterie de coin، قلت لكم راهي كامل en bois hêtre، فيها quatre étagères بالزجاج، وعندكم une porte من تحت خوتنا. خدمة الله يبارك، يعني ترفد لك خير وبركة، ترفد لك عدد كبير من الاواني. كذلك خوتنا ضمن هذا ال pack عندنا table basse خوتنا. كاينه حاجة la table basse ماشي شرط تدوها، راهي اختيارية، يعني تشوفوا في ال site تاعنا اي table basse عجبتكم نمدوا لكم، وراهي كامل en bois hêtre، راهي كامل en bois hêtre خوتنا. عندنا اللي بها بولادها، عندنا اللي وحدها، كيما تحبوا نتوما، كيما قلت لكم راهي اختيارية. زايد على هذا نعطي هاد les trois pièces، يعني les tables gigantes خوتنا اللي راهم كامل en bois hêtre، كامل en bois hêtre خوتنا. والسعر تاع هذا le pack راهو 16 مليون 800. اللي راهو intéressé، اللي راهو يحب يحجز خوتنا يتصل بينا، ارقامنا اللي ظاهره في الاطار الاحمر. وقبل ما نقول لكم تهلاو في روحكم خوتنا، نروح نوري لكم الالوان اللي راهم متوفرين في le salon coquillage خوتنا. الوان كاين بكثرة، عندنا العديد من الالوان خوتنا، نوري لكم البعض منهم كما راكم تشوفوا خوتنا. الالوان راهي متوفرة في كثرة. حبيت نذكركم ولا نلمح لكم على امر مهم خوتنا. شوفوا خوتي هنا راهي مكتوبة 440 grammes sur mètre، 440 grammes sur mètre. اثاث ثقة تخدم من 400 للفوق، كاين اللي يخدم ب 120، كاين اللي يخدم ب 150، حنا نخدموا من 400 للفوق. كيما في هذا le tissu خوتنا كيما راكم تشوفوا فيه 440 grammes sur mètre. واش معناتها؟ معناتها الخشونيه تاع القماش تاعك راهو خشين خويا الله يبارك، راهو خشين مادام كيما راكي تشوفي. حاجة واحدة اخرى خوتنا، عندكم le salon تاعكم فيه 40,000 قاعدة كيما راكم تشوفوا خوتنا، 40,000 قاعدة l'équivalent تاع 5 سنين خوتنا. معناتها le salon تاعك راح يشد خير وبركة. خوتي نعاود نذكركم بالسعر 16 مليون و800 كامل مكمول، le salon، table basse، argenterie de coin و les tables gigantes. ما بقى لي نقول لكم تهلاو في روحكم، سلام.